السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ البنات، بغيت نشارك معكم واحد الخلطة كنديرها للدنجال. هنا الدنجال بعد ما قطعته ودرته في الماء والملح، خليته حتى طلق داك اللون الكحل ديالو وصفيته. وهاد الخلطة البنات السحريه اللي كيجي بها الدنجال رائع. هذه فيها جوج كيسان ديال الطحين، جوج بيضات، خمارة ديال الحلوى، واحد نص معلقه ديال الخميره حبيبات ديال الخبز، وشوية الملح، شوية البزار، شوية التحميره والخرقوم، وشوية ديال بودره الثوم. وكنخلط بالماء، كيكون الخليط على هذا الشكل هذا عاقد شويه، وكنبدا نغطس هكا الدنجال ديالي وكنقليه. كيجي البنات مقرمش ولذيذ وما كيشربش الزيت. نسيت ما قلت لكم، هاد الخليط البنات منين تخلطوه ضروري تغطيوه وتخليوه يرتاح. شوفوا معايا بعد ما خدا هاد اللوين وكله جا هكا محمر، صافي غادي نصفيه من الزيت.